نقصان الحرف تجي نقصان الحرف دي توي حرف كم مثلا زوار لكلي دي زوار نص الف لكلي دي ده الف نوي دي الف نوي دي الف ختم دي الف ختم مثلا والضحى الف دي والضحى مثلا اهدنا الصراط دوي صراط الف نوي واو دي لكلي دي في صدور الناس دوي في صدور الناس نقول في جيدها دوي في جيدها نقول في جيدها يا نوي دت شوي نقصان حرف يحرف كما ولد يحرف كما ولد أو تغلب صفة التبديل الحركات والحركات مثلا ويل لكل همزة لمزة ويل لكل همزة همزة ده يعمل مثال وين قال جماعة كذا غلب صغير هر ذا صور ذكر يا فزير وين زير فرزور وين صور فبيش وين يتا أنعمت عليهم أنعمت عليهم أنعمت عليهم يا أنعمت عليهم يا أنعمت عليهم شوي تقوم ده أي مساوي نور بس تطبق قياس خلنا نشوف القرآن في صور فزير صور وبيش أنا كل حركات شوف بدل سويته تبديل حركات نظام صوتي مخفف توري دي مشدد يوي أغسطوري شدي مخفف دي مخفف معناه يودي مخفف معناه يودي لكن مثلا أقول ألم ترى كيف فعل كيف فعل نقول فعل ليسون ألم يجعل ألم يجعل نقول كيدهم كيدهم وأرسل دوي وأرسل لا جمعنا خام خاد على الطوري أرى الطوري شيء مخففه أو بيان مشدد وسديته جيته لحن جلي مخفف ومشدد سرويدات يعني حق دي وحرف الطوري أو أخيرا جلي مشدد حرف مخفف ويسجل مثلا الحمد لله الحمد لله إله رب العالمين ومن شر النفاثات ومن شر نفاسات أغراء أغنون أغفاء لا يولهم مشدد لك ليسوا ده تشفشتر شوتنا لحني جزيري شكارا غلط ده هم سري بكوير شكارا غلط ده هم سري بكوير لحن جلي في القرآن المجيد حرام دي لحن جلي في القرآن دي حرام درس في القرآن دي حرام لكن شو بدي أسأل معناه هذا القرآن تدبير الرسول